السلام عليكم. في لعبة كرة القدم دائما ارتباطنا بالنجوم، باللاعبين وبالأندية، الفرق وحتى المنتخبات. منتابع مثلا ريال مدريد، برشلونة، كريستيانو رونالدو، ليونيل ميسي، البايرن ميونخ، ليفربول، مانشستر يونايتد والكثير من الأندية الأخرى. لكن أثناء متابعتنا لكل هاي الأندية دائما ما بنتناقل الكثير من الأخبار اللي بتكون صادرة عن صحف بتتابع هاي الأندية من قلب الحدث. بنسمع بصحف زي ماركا، زي آس، زي سبورت، زي موندو ديبورتيفو، لا جازيتا ديلو سبورت، كورييري ديلو سبورت من إيطاليا. بنسمع عن الديلي ميل، الديلي ميرور والكثير من الصحف الرياضية الأخرى. بالفيديو الحالي بدنا نسلط الضوء على بعض الصحف الرياضية في إسبانيا، وبالتحديد اللي بتوالي أو بتساند شوي ريال مدريد كما يشاع عنها. نتحدث بشكل عام عن هاي الصحف، علاقتها بريال مدريد، هل هي موالية لريال مدريد أم كما يقول بعض جماهير ريال مدريد وجزء من جماهير ريال مدريد هي صحف مدسوسة وعميلة ضد ريال مدريد ودائما بتنال من النادي وهدفها النيل من النادي؟ شو طبيعة العلاقة بين الطرفين؟ كل هاي الأمور رح نتناولها بالفيديو الحالي لنفهم طبيعة الصحف اللي بتصدر من العاصمة الإسبانية مدريد، وهي من أشهر الصحف الرياضية في العالم. نتحدث عن ماركا وآس وحتى بعض المواقع الرياضية. لكن قبل كل هاي الأمور يا ريت تحط لنا لايك حتى تساعدنا بالانتشار، تشترك بالقناة إذا لسه ما اشتركت، تزورني على حساباتي على مواقع التواصل الاجتماعي إذا كنت بترغب، تلاقاها بوصف الفيديو، وتزور موقع سبورت 360 عربية. صحيفة ماركا الإسبانية واحدة من أشهر الصحف الرياضية في العالم إن لم تكن الأشهر، تصدر من العاصمة الإسبانية مدريد. الصحيفة تأسست عام 1937 منذ زمن بعيد جدا، يعني عمرها يقترب من القرن حاليا، واللي أسسها طبيب أطفال وهو مانويل فرنانديز. الملفت في صحيفة ماركا إنها لم تتأسس في البداية في العاصمة الإسبانية مدريد، تأسست في سان سبستيان في إقليم الباسك، واللي أسسها مانويل فرنانديز هو بعقلية قومية، وهي العقلية هي مناهضة للجمهورية الإسبانية التي تأسست عام 1931 ثم سقطت عام 1939. هذا الرجل كان من المناهضين لهذه الجمهورية، وكانوا مؤيدين للحكم الدكتاتوري أو الحكم العسكري، تقريبا الحكم الفاشي الذي اجتاح بعض دول أوروبا مثل إيطاليا وألمانيا وحتى إسبانيا في عهد الجنرال فرانكو. منذ انتقال الصحيفة إلى العاصمة الإسبانية مدريد عام 1940 وهي تتخصص بالجانب الرياضي، وأصبحت تميل تقريبا إلى ريال مدريد كما يقال عنها. صحيفة ماركا حاليا ومنذ عام 2007 مملوكة لشركة إعلامية اسمها نيوداد إديتوريال، وهي نيوداد إديتوريال تملك الكثير من الصحف والمؤسسات الإعلامية الأخرى، راديو، إذاعة، على تلفزيون تقريبا. لكنها أيضا هي مملوكة لشركة إعلامية عملاقة وهي شركة إيطالية اسمها RCS ميديا جروب. هنركز معي في نقاط مهمة وحلوة. صحيفة الموندو الإسبانية اللي متخصصة في الأمور الاقتصادية والسياسية والجرائم وفي الكثير من الأمور الأخرى، وهي ثاني أكثر صحيفة إسبانية مشهورة بعد صحيفة البايس، تعتبر الصحيفة الشقيقة لماركا. نعرف طبعا صحيفة الموندو هي الصحيفة التي نشرت عقد ليونيل ميسي قبل أشهر قليلة، إنه العقد يقترب من نصف مليار يورو بعنوان هكذا تم إهدار أموال برشلونة، وهي الصحيفة تصدر أيضا من العاصمة الإسبانية مدريد. هم نتحدث عن صحيفة الموندو وليس موندو ديبورتيفو التي تصدر في برشلونة. يقال إنه نصف قراء الرياضة في إسبانيا بيقرأوا صحيفة ماركا، يعني ماركا مستحوذة تقريبا على نصف السوق. أيضا عندها إذاعة اسمها راديو ماركا، وهو من الراديوهات القوية أيضا في إسبانيا على الصعيد الكروي. أيضا كان عندها تلفزيون لكن تم إغلاقه عام 2013 بسبب أمور تسويقية وتجارية. في نقطة على الهامش ممكن تكون مهمة في صحيفة ماركا، وهي أنه في عام 2016 تم إجراء العديد من الإقالات في عملية تغيير النهج وإعطاء الصحيفة نوعا ما عنصر الترفيه أكثر، بحيث تصبح ترفيهية أكثر وتجذب الشريحة الجديدة من القراء. ومن ضمن الإقالات كانت إقالة نائب الصحيفة وهو سانتياغو سيغورولا، الذي طلع بتصريح مفاجئ في تلك الفترة ووضح فيه سبب الإقالة، وقال إني أنا طردت من صحيفة ماركا لأني كنت معارض لسياسة الانتقال نحو الترفيه أكثر. بيحكي إنه هذا الشخص إنه وظيفة الصحافة إنها بالأساس تقدم المعلومة مش تقدم الترفيه. الترفيه يأتي لاحقا، أولا المعلومة وليس العكس، يعني الانتقال نحو الترفيه وتصبح المعلومة هي الخيار الثانوي، شيء يرى لا يليق بالصحافة لا الورقية ولا الإلكترونية ولا في عالم رياضة كرة القدم. هذا من جانب ماركا. بالمقابل صحيفة آس نشأت في عام 1967، يعني هي بصراحة أحدث كثيرا من صحيفة ماركا، وهي تصدر عن واحدة من المؤسسات الإعلامية القوية جدا في إسبانيا واسمها بريسا. وهي بريسا تملك صحيفة آس وتملك صحيفة كبرى عملاقة اسمها البايس. البايس هي أقوى صحيفة في إسبانيا تقريبا مع الموندو، وهي صحف عامة يعني اقتصادية سياسية على آراء على كل شيء. يعني بنقدر نحكي إنه آس شقيقة صحيفة البايس بينما ماركا شقيقة صحيفة الموندو. أيضا لازم نفهم هون إنه بريسا تملك
تملك أيضا إذاعة كدينا سير. يعني إذاعة كدينا سير هي الإذاعة الشقيقة لصحيفة آس، لذلك من جهة أن صحيفة آس تنقل الكثير من الأخبار عن إذاعة كدينا سير. وهون في نقطة مهمة، أنه إذاعة كدينا سير من الإذاعات المرموقة في عالم الرياضة وتنقل الكثير من الأخبار الموثوقة والمهمة. أيضا بنشاهد أنه صحيفة آس تنقل مثلا آراء خبراء التحكيم عن إذاعة كدينا سير مثل جونزاليس الذي يتحدث عبر هاي الإذاعة. أيضا في نقطة ملفتة عن صحيفة آس، أنها كانت في عداء مع فلورنتينو بيريز رئيس ريال مدريد، وربما ما زالت في عداء معه، لكن تراجعت حدة العداء. كانت صحيفة آس موالية لأعضاء آخرين معارضين لفلورنتينو بيريز وبيرغبوا طبعا أنهم يحلوا محله في رئاسة ريال مدريد. وهي الصحيفة شنت حملة ضد فلورنتينو بيريز عام 2015، نهاية عام 2015. بنذكر في عهد رافائيل بينيتيز لما كانت تلوح الأعلام البيضاء في ملعب سانتياغو برنابيو، وأكثر صحيفة كانت تكرس هاي الموجة وتغذي هاي الموجة وتهيج الجماهير هي صحيفة آس. حتى طلع فلورنتينو بيريز وصرح انه هناك حملة ضد ريال مدريد او مجلس إدارة ريال مدريد وضده شخصيا، والكلام كان معروف انه من صحيفة آس. طبعا بعيدا عن الخلاف حول مجلس الإدارة، ايضا هناك خلاف شخصي بين ألفريدو ريلانيو رئيس تحرير صحيفة آس وفلورنتينو بيريز رئيس ريال مدريد، لانه ألفريدو ريلانيو قبل سنوات لما ريال مدريد تعاقد مع خامس رودريغيز اتهم هاي الصفقة بانها لمصالح شخصية لفلورنتينو بيريز في كولومبيا، بمعنى انه فلورنتينو بيريز عقد صفقة مع خامس رودريغيز حتى يمشي مصالح شخصية تتعلق بشركاته في كولومبيا. وهو الأمر الذي أزعج فلورنتينو بيريز، ورفع دعوى قضائية ضد ريلانيو واتهمه بأنه بشوه سمعته وبنشر شائعات كاذبة عنه، ولا ينضوي ذلك من وجهة نظر فلورنتينو بيريز تحت حرية إبداء الرأي. في الوقت الحالي بنشاهد أنه الخلاف بين الرجلين أو بين الصحيفة وريال مدريد تراجع قليلا، وما بنفهم هل بسبب يعني إجراء صفقة خلف الكواليس بين فلورنتينو بيريز وريلانيو يتنازل هذا عن القضية وهذه تراجع عن حدة الهجوم على ريال مدريد ومجلس الإدارة، أم هناك تفاصيل أخرى. الواضح حاليا أنه الأمور أهدى. هاي هي الصحف الكبرى، لكن أيضا هناك مواقع موالية لريال مدريد مثل ديفينسا سنترال وبرنابيو ديجيتال، لكن هاي المواقع مش مصدر موثوق للمعلومة. هذا لا يعني أنه ماركا وآس مصدر موثوق 100%، لكن أكيد هما تعتبر من المؤسسات الإعلامية الكبرى. ديفينسا سنترال، برنابيو ديجيتال، هي مواقع أقل وتنقل الكثير من الشائعات، وهي بالأساس مش مصدر للمعلومة. هي في الكثير من الأحيان تنقل عن صحف أخرى، عن مواقع إعلامية، وتنشر هاي الأخبار. يعني هي أقرب أنها موقع إلكتروني يجمع الأخبار تبعت ريال مدريد ويقدمها للقارئ. هون نوصل لنقطة مهمة، هل صحف ماركا وآس موالية لريال مدريد أم هي صحف ضد ريال مدريد وتعمل بالخفاء ضد ريال مدريد؟ الجواب هي صحف تصدر من العاصمة الإسبانية مدريد، ليست صحف مدريدية ملكية يعني مدريديستا، لكنها صحف تميل إلى ريال مدريد. الثلاث نقاط هدول لازم تحطوهم بعين الاعتبار. بما أنه هاي الصحف تصدر من العاصمة الإسبانية مدريد، والريال أشهر نادي في إسبانيا وفي العاصمة، طبيعي أنه يكون الكثير من الصحفيينها موالين لريال مدريد، فبنقدر نحكي أنه خطابها يميل لريال مدريد وداعم لريال مدريد بسبب كثرة الصحفيين اللي بيساندوا ريال مدريد في هاي المؤسسات الإعلامية. لكن في ذات الوقت هاي صحف تصدر من عاصمة إسبانيا، فبالتالي ولو كانت تميل إلى ريال مدريد يجب أنه يكون عندها خطاب شمولي ولو بنسبة بسيطة. يعني هون ما بحكي لك إنها هاي صحف شمولية ووطنية 100%، لا، بحكي لك بنسبة بسيطة. فلذلك تشاهد عندها بعض المقالات وبعض التقارير اللي ممكن تكون تؤيد مثلا برشلونة، أتلتيكو مدريد أو نادي آخر. هذا الأمر أيضا ناجم إنها لازم تستوعب صحفيين من أندية أخرى، بيشجعوا بلباو، بيشجعوا برشلونة، بيشجعوا أي شيء آخر، لأنها بالنهاية صحف تصدر من العاصمة، فلازم تتحدث بعقلية إسبانية ولو بنسبة بسيطة. هذا الأمر طبعا لا ينطبق مثلا على صحف برشلونة التي تصدر من داخل الإقليم، وهو إقليم انفصالي، فبالتالي هو حيتحدث بعقلية كتالونية، يتحدث بعقلية برشلونية، وليس معني يتحدث بعقلية إسبانية. فهذا هو الفرق الرئيسي. يعني صحف ماركا وآس صحف تميل إلى ريال مدريد، غالبيتها ممكن نزعة مدريدية، لكن حتشاهد عندها بعض الصحفيين اللي بيساندوا أندية أخرى، لأنها بالنهاية صحف يجب أنه يكون عندها انتماء وطني. طب يا سامر، ما احنا بنشوف أنه هاي الصحف تنشر بعض التقارير السلبية عن ريال مدريد، وأحيانا بتضر بريال مدريد، وبتنشر بعض التقارير في أوقات صعبة وفي أوقات حرجة، وأحيانا حتى بتنشر حالات تحكيمية ضد ريال مدريد عادي. هون لازم نفهم بضعة نقاط. أول شيء، هاي صحف ربحية، فأي شيء ممكن يجيب لها أرباح لازم تنشره، وبما أنه الكثير من قراءها من جماهير الليغا وجماهير ريال مدريد أيضا، فأي شيء مثير عن هاي الأندية راح تنشره.
هاي النقطة مهمة، يعني هي صحف مش تابعة لريال مدريد، هي صحف منفصلة عن الريال، يميل صحفييها تأمين المناخ تبعها لريال مدريد، لكن إذا عندها معلومات ضد الريال بتحقق لها ربح حتنشرها. هذا على الجانب الربحي، لكن للأمانة مش كل شيء ربح في عالم الصحافة، أيضا هناك جانب مهني. يعني الصحفي دائما أينما حل وارتحل إذا كان بيشتغل بمؤسسات إعلامية عندها شوي استقلالية، يعني مش تدار بالتليفون من أجهزة المخابرات، رح يحاول دائما انه يكون عنده ولاءات للمهنة الصحفية، يكون عنده ولاءات للمؤسسة الإعلامية، ثم ولاءاته العاطفية والعقائدية. أيضا حيكون عنده رغبة دائما بتنمية اسمه وجعل اسمه بارز في عالم الصحافة، فبالتالي إذا بيملك معلومات قيمة، بيملك معلومات ممكن تخلق جدل، رح يحاول ينشرها. وفعلا مهنته انه هو كصحفي لازم ما يكتم المعلومة، يحاول دائما ينشر المعلومات المهمة بشرط انه ما يشوه سمعة الأشخاص. أيضا وفاء للمؤسسة الإعلامية حتى انه يساعدها على التطور، ووفاء لاسمه ولا شخصه حتى ينمو ويبرز أكثر ضمن وسائل الإعلام. ثم بعد ذلك تأتي ميوله الشخصية، يعني مش حيقدم ميوله النادوية على مهنته. بالنهاية بالأساس أنا بعمل لمصلحة مؤسستي ولمصلحتي الشخصية بتنمية اسمي. هذا الأمر اللي بيجعل بعض الجماهير ريال مدريد تعتقد أنه هاي الصحف مثلا ما بتوالي ريال مدريد أو لا تميل بالأحرى لريال مدريد. نعم هي ليست تابعة لريال مدريد لكنها تميل لريال مدريد. مش إذا شفت تقارير ممكن تشعر إنها يعني تنال من الريال معناته هذا الصحفي اللي نشرها لا يشجع ريال مدريد. أيضا لازم نفهم إنه هناك مصالح شخصية في عالم الصحافة، هناك بعض المعلومات تسرب للصحفيين ممكن تكون خاطئة من المصدر نفسه، عنده المصدر نوعا ما موال بده يغنيه من خلال الصحف أو من خلال الصحفي نفسه، عنده مصالح شخصية بيحاول يحققها. فكل هاي الأمور تدخل في هذا المنطلق. فلذلك طبيعي بعد كل هاي الأمور وبعد كل هاي المعطيات انك تشاهد تقارير ممكن تشعر انها ليست في صالح الريال او تنشر في وقت صعب على ريال مدريد، لكنها بالنهاية لا يعني بتاتا انها صحف لا تميل الى الريال. ممكن عندنا في عالمنا العربي يعني عندنا شوي هذا المسألة انه احنا مثلا المؤسسة الإعلامية خلص موالية للحزب الفلاني او للدولة الفلانية او للحكومة الفلانية، فتنشر دائما بنفس التوجه وبنفس العقلية وما بتلقى عندها خبر ولو بواحد بالمليون يمس هذا الكيان. لكن مش شرط هذا يكون دائما في وسائل الإعلام الغربية، عادي ممكن يكونوا موالين لجهة معينة لكن عندهم أيضا اعتبارات أخرى ومصالح أخرى ومهنية بيحاولوا يغطوها. ما بحكي هون أنهم عندهم حرية تعبير بالرأي 100%، لكن بحكي في توازن ولو بنسبة مقبولة. هيك بكون انهيت كل اللي عندي أصدقائي، لذلك بترك المايك معك لتكتب لي رأيك بالكومنت تحت. شو رأيك بصحف ماركا وآس؟ هل تراها صحف تميل إلى ريال مدريد أم تابعة إلى ريال مدريد أم معادية إلى ريال مدريد؟ ما تنسى تشترك بالقناة تساعدني بنشر فيديو، تزور موقع سبورت 360 عربية، وبحكي لكم سلام.